الاسواق، خميس العطاويه زوين، خميس العطاويه ثلاث مسيوه شوية حتى هو شويه. شحال بطاطا العمام؟ شحال بطاطا؟ مرحبا خوك. درهم اخويا قصبه الشيخ لا علينا الصلاة. الخموس ديالك تباع ب 80 درهم. شتي عندهم. الله يحفظك، الله يبارك فيك. اليوم ان شاء الله كنتواجدوا في سوق السبت بن ساسي، واليوم ان شاء الله غادي نشاركوا معكم الاثمنه اللي كاينين في السوق. يلا خليكم مع الفيديو. مرحبا مرحبا اخويا، تحياتي. وشربوا عندك العصير اخويا، ما سير عمر لنا اخويا، عمر عمر لنا اخويا. اش نقول لك، السبت بن ساسي اليوم ها شوية مغنغر اليوم السبت بن ساسي. خاوي. تحية مول الكاميرا، مول الكاميرا. الله دابا هادشي يحفظك. فين نلقى؟ في اليوتيوب ان شاء الله. وا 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 وا، نهار زين هذا. مازال يلا غيعرفونا ان شاء الله. ان شاء الله في مرة. الله يحفظك، الله هذه يحفظك. بخاطر الاذاعه. الله يحفظك. هذاك الكويس خاطر الاذاعه. تحياتي. المهم اللي جا الدراري من السوق على الباب الاولاني direct بيلقى مول العصير. الله يحفظك. الله يسر الامور اخويا. يسهل الله عليكم. يحفظك، الله يكبر بك. شكرا الاذاعة عبد الرحمن. المهم قلب لي ها راك عطيهم انت ال localisation، عاودهم السوق اليوم كيجي. لا السوق اليوم اسواق خميس العطاويه زوين، خميس العطاويه ثلاث مسيوه شوية حتى هو شويه. السبت بن ساسي شنو نقول لك، إيه مرة مرة في ديك ساعتين صافي كيحبس. ساعتين فيه كان السبت بن ساسي، دابا ولات فيه ساعتين كيحبس ساعتين. اليوم كاع خصوصا في هاد الحرارة، الناس مسافرة، الناس مشات للبحر. لا لا السوق شوية لا لا خاوي في ساعتين صافي. الله يجعل البركة، سي الله يحفظكم وشكرا للاذاعة، تبارك الله عليكم. الله يسهل عليك، الله يحفظك اخويا. ها هو تحية تحية للحربيلي. ها الحربية قصبره غالي 30 درهم اخويا قصبه الشيخ لا علينا الصاد اخويا، والناس مشات للبحر مشات تغسل حالتها. خاوي. والسوق خاوي، الله يحسن العوان. والخضره غالية. والخضره غالية حتى نشفوا اخويا، هات الله. الله يسر الامور، الله يعاون اخويا. حتى حنا واخا عندنا 20 فين غنمشيو نتبحروا بها حتى حنا ان شاء الله. مرحبا. وحنا غنعديو صافي. غادي وجه بغيتي تشد الشمال ان شاء الله. ان الشمال. شاء الله الشمال وناضوا نجيبوا دوار حتى حنا نتبردوا شوية. لا لا. ما نشوطوش حنا الساعة غالية وحنا ما تشدو تا ريال. يا اللهم يسر اخويا، الله يسهل عليك، الله يحفظك. ضروري ياك. مرحبا مرحبا، غادي نصرك. غادي نمشي ندوي هذا الفروج تاع الصديق، هو خدام دابا. غادي نمشي نشوفوا شحال جاب لنا في السوق ديال الدجاج، ومنها نتعرفوا على الاثمنه والانواع اللي كاينين في السوق. يلا الدراري. لا لا ما مسلكش. عطاونا هنا صرفنا ما فينا. عطاني 70 بضع شنو 100، زدني 5 دراهم 85. لا زدني 85 درهم، 85 درهم ما نشطوش مني 85 85 انا دياليش. لازم تسميها صاحبي. المهم انت اخو السي محمد الخموس ديالك تباع ب 80 درهم لهاد السيد هذا، باش ما تقول المهم هاد السيد هذا عاود فيه باش لا ما يمكنش يشري. انت المهم الدراري الفروج ديالنا هو بعناه ب 80 درهم. دابا غادي نوريكم الاثمنه اللي كاينين في السوق ديال الدجاج والانواع اللي كاينين. المهم تلاقينا مع العمام، هو العمام اللهم بارك، جبنا دجيجات. هادو فروج هذا. المهم الدراري اللي ما تعرفش هذا راه الخليط، هذا راه فيه السوسيكس وفيه شنو اخر، وهذا راه فيه الفيومي والبلجي. وما الدراري مشى السيد تصرف، هو خلصنا في الفروج. الله يسر ليه الامور، ها الله يسر لك الامور، الله يحفظك. المهم الدجاج الدراري هادو فراخ ديال الخليط، العمر ديالهم تقريبا بين شهرين ونص حتى 3 شهور. الثمن طلب فيهم مولاهم 35. هكا بوستو فاهم. التوصية ب 10 درهم ولا مليح، التوصية ب 10 درهم ولا مليح، الدجاجة ب 10 درهم، الدجاجة ب 10 فرانك، التوصية ب 10 ها هو الدجاج الدراري سميتو. التوصية ب 10 درهم ولا مليح، التوصية ب 10 درهم. هاد الدجاج ديال البيض الدراري، لا الدجاج ديال البيض هذا هو البيض تبيعو في الحانوت هو. التوصية ب 10 درهم ولا مليح، التوصية ب 10 درهم ولا مليح، شحال الدجاج؟ الدجاجة ب 10 درهم، الدجاجة ب 10 فرانك، التوصية ب 10 درهم. والله ما سمعتها، والله ما سمعتها. الدجاجة ب 10 درهم، الدجاجة الله ب يحفظك. 10 توصية. الدراري ها bébé صغير، ها bébé صغير في الابيض، ها bébé bébé. يلا يلا، هذا ال canard، هذا ال canard والله. ولي عليا الدراري، ولي عليا. شحال هاد الكاس australo؟ 3200. هذا خالص. الله يسر اخويا درهم، الله يحفظك. تسول لك كيفاش نسول عليهم. هذا ديال خليط السلالات بحالهم. ما شاء الله خويا دري. وما هما الدراري هاد كتا كيدير الاثمنه ديالهم 15 درهم. هاد الدجاجة اللي عطانا هذاك بان فيها عليها، يلاه شو يلاه اكتشفتها. شو واحد منقار عندك؟ لا لا، شوف واحد المنقار قلت عنده هذا المنقار داير، شتيه باللارج، شتيه عنده منقار داير. المهم هذا الدراري جا واحد الصادق قال لك سول فيهم شي واحد بغا يشريهم نبيعهم ليه تمام. يلا نكملوا الدور. المهم السوق الدراري عامر، اللهم بارك. تشوفوا راه جميع انواع الدواجن كاينين، الدجاج، البط، bébé، طاوس، القنان، ايتها حاجة. الدراري كاين الحمام. صوروا هذيك الجوج راه ديك العوضه في العش. شحال هاد الفروج؟ الفروج عطاونا 60، كنقولوا 80. وهادو تقريبا ثمن واحد، شحال هادو؟ ثمن واحد كنقولوا فيهم 40 40 40 اخويا. المهم الدراري هذا عاطين فيه 60 وهادو تيقول فيهم 40 درهم من الواحد. وفيهم بياضه. بالنسبة للناس اللي تيسولوا على اش من نوع هذا سميتو تيقولوا ليه خليط السلالات، خليط السلالات الدراري. وهذا راه فيه الفيوم، هذا بزاف. هاد البلاصة اللي غادي لها دابا، هاد البلاصة اللي فين كاين الحلاقة في هاد سوق السبت بن ساسي، غادي نمشيو نشاركوا معكم الاجواء كي. لاش انا عشرة هو في التيار ديالنا، غنمشي نجيب كاس تاع عتاوه ونجي. حنا الدراري غادي نفطروا دابا باش نكملوا الرحلة ديالنا. قبيلة مشينا نفطروا عند هذاك مول البصرة، هذا الساعة ما عجبنيش لقن، جينا نضربوا واحد الويبيه بالثقيليه باش نكملوا النهار. دابا فطرنا، غادي نشاركوا معكم بلاصة فين فطرنا. اجي نوريهم بلاصة بوسطو سوق السبت الدراري. هو هذا هي الدخلة ديال السوق الدراري. المهم اللي ما خصو بيه يفطر الدراري باش يدخل يتزاحم لداخل، كاين بوسطو تيدير اللوبيا، العدس، التقليه، تيجي المسمن وعنده ماكله نقية. هادشي اللي كاين الدراري. دابا نمشي نكملوا معكم الرحلة ديال الرحبه فين كاينين، تيتباع اللحم، المهم تيتباع كلشي، كاين لحم الراس، كاين اللحم ديال البقر، اللحم ديال الجمال، ايتها حاجة. الدراري هاد البلاصة هي اللي فيها المشاويات وفيها باولو وفيها كلشي. هذا هو الكوال اللي فيه هادشي. المهم بالنسبة للسوق الدراري فيه اي شي حاجة بغيتيها، كاين الخضرة، كاين اللحم، كاين الماكلة، كاين اي حاجة. لا لا ماشي كلشي، ماشي كلشي عشان، ولكن شو الجودة، الجودة اهم حاجة هو الجودة. انا الدراري الكريمات اللهم بارك. ما شحال ديال في الكلام؟ 160. الله يحفظك، الله يحفظك. تنسول، الله يحفظك. السلام عليكم. بعدا كثير بخير خالد، تمشي مزيان. وما كنا ديزينا تاع السيدة هادي وصورنا لها السلعة، وتقول علاش تصوروا لي سلعتي داكشي باش جينا عندنا. الله يحفظك، الله يبارك فيك. المهم اللي جا السوق السبت بن ساسة الدراري يجي عندها، كاينه حدا موالين الدجاج، حدا العالمي موالين الدجاج. الله يسرك خالد سي عبد الرحيم، الله يحفظك. نشربوا بعدا نشوفوا هاد الماء راه عطشت اخويا في هاد الغبرة هادي اللي كاينه هنايا. بسم الله. دابا نكملوا الدورة ديالنا عشان السلام عليكم. ما جيناش شي 5 دراهم تاع الحمص. ياك واحد. جينا شي. بسم الله. غندوقوا هاد الدراري بليلة ديال الحمص. شنو معشا؟ بالطاقة كاميرامان ما عندوش مع الحمص. لا شري. هيا يلا. نطلع عند دابا ولا هنايا. اخويا الله يحفظك، الله يعطيك الخير. على شكرا. احنا الدراري شتنا حمام صاد. قال هذا هو السوق. بسم الله. شحال بطاطا العمام؟ شحال بطاطا؟ شحال بطاطا العمام؟ جديدة طاطا. لا مليح. كلشي بطاطا ماتيشا ثمن واحد. الله الله. كيف سمعت الدراري، بطاطا ماتيشا دايرين 4 دراهم والاخرين دايرين 5 دراهم. الخضرة راه موجودة تبارك الله في هذا السوق، وحتى الاثمنه راه مناسب. دابا الدراري تلاقينا مع الدراري بيقول لكم شي حاجة، قول لهم. شنو نقول لهم؟ اللي تبي تصورني صورني، يلاه قول لهم. لا، ما نقول والو. ما تقول لهم والو. قول لهم. ديروا abonner وقولي لي بالجرس ومتابعة، وشكرا. يلا فت. كان هذا هو الاخر الفيديو، كنتمنى يعجبكم المحتوى. نتشوفوا في سوق جديد وحلقه جديدة.